السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة كروشيه ستايل. هنعمل النهاردة مع بعض محفظة كروشيه للنقود أو محفظة فكة أو بوك فكة بس بشكل جديد. الخيوط المستخدمة معايا بستخدم خيط مكرمية مصري متوسط السمك، بستخدم معاه إبرة رقم 4.5، معايا كمان سوستة تقريبا 15 سنتي، ومعايا كمان ولاعة. كمية الخيط المستخدمة تقريبا 100 جرام. أول حاجة هعمل عقدة البداية وهشتغل 15 سلسلة. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، يبقى كده معايا 16 سلسلة، وهشتغل في تاني سلسلة غرزة حشو في اللفة الخلفية. مش هنشتغل في الظهر المرة دي، هشتغل السطر كله. ال15 سلسلة هشتغل فيهم غرز حشو. هعد الغرز اللي معايا هيطلعوا 15 غرزة حشو انا اشتغلته. هاجي عند اخر غرزة حشو انا عملتها وهشتغل معاها كمان غرزتين حشو في نفس السلسلة، يعني هيبقوا 3 غرزة حشو في اخر سلسلة اللي هما كده جنب عقدة البداية اللي احنا عاملينها. وبعدين هشتغل هلف بقى وهاخد الناحية التانية. انا اشتغلت في اللفة الخلفية من السلسلة، هشتغل في الناحية التانية وهكمل برضو غرز حشو في كل غرزة. في كل سلسلة هشتغل فيها غرزة حشو. هاجي عند اخر غرزة عندي السطر، المفروض ان انا بشتغل تزايد. هشتغل برضو في اول سلسلة انا اشتغلت فيها غرزة حشو هشتغل فيها من الناحية التانية 3 غرزة حشو، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو بدأتها. هيبقى يديني الشكل الدائري اللي عملناه من الناحية التانية. هقفل كده بمنزلقة وهاخد سلسلة ارتفاع، هيبقى ده الشكل اللي عندنا. انا اشتغلت 15 و15 وعملت تزايد 2 زيادة على اللي عندي، 2 من هنا و2 من هنا، يبقى عندي 4 كمان زيادة. ارتفعت سلسلة واشتغلت برضو غرز حشو تحت الحلقتين، غرز حشو عادية بدون تزايد في السطر. خلصت السطر وهنا عايزة اعمل بقى التزايد اللي هيديني الشكل الدائري. هشتغل، شايفين انا خلصت كده السطر اللي معايا، وهاجي عند الاربعة اللي هما في الشكل في الدائري ده هشتغل فيهم تزايد. ادي واحدة، اول واحدة تزايد، تاني واحدة تزايد، التالتة والرابعة كذلك، يعني هشتغل 4 غرز تزايد في 4 حلقات في 4 غرز حشو. وهكمل باقي السطور غرز حشو عادية، غرزة حشو واحدة في كل سلسلة في كل غرزة.
هنشتغل بنفس النظام 4 سطور. طبعا التزايد بيبقى في 4 غرز في الجوانب، وهحاول كل ما اطلع سطر اتزايد في غرزة واسيب غرزة كده، وبعد كده اتزايد في التانية، وهكذا. يعني اعمل تزايد في 4 غرز، ما بين كل غرزة وغرزة غرزة حشو عادية بدون تزايد، غرزة فردية يعني. هكملهم زي ما قلت بنفس النظام لغاية ما اخلص 4 سطور. كملت كده 4 سطور زي ما انتوا شايفين، وقفلت بمنزلقة وارتفعت سلسلة، وبعدين هشتغل غرزة حشو في اللفة الخلفية، وهبدأ من نفس الغرزة اللي عملت فيها المنزلقة. يعني هشتغل غرز حشو في ناحية واحدة بس، هي الناحية الخلفية. هكمل برضو لغاية آخر السطر. قبل ما اقص الخيط بقى هخلي قد متر، متر ونص كده، وبعدين هقفل واسحب الخيط. انا هنا طولتهم شوية، انت قصري عن كده شوية. يعني انا كنت مخليه بتاع مترين ولا حاجة، انت خلي اقل من كده شوية. بعدين هجيب اللون التاني وهشتغل بغرز منزلقة دائرية كده. يعني هسيب السطر اللي قبل الاخير اللي هو شغالينه في اللفة الخلفية ده، وهشتغل تحت الغرز. هنزل ادخل الابرة وبعدين هسحب خيط، وهشتغل غرز منزلقة في كل غرزة، غرزة منزلقة، بس عشان الشكل الجمالي بيدي شكل تحفة جدا وشكله حلو اوي زي ما انت شايفة. حاولي يعني تنضفي الخيوط اول باول عشان ما تحتاجيش بعد كده تقصي وتحاولي تخشي بالابرة هنا وهنا. بيبقى الخيط شغالينه احنا بشكل ضيق قوي، فما بتبقاش الابرة عايزة تخش بين الخيوط في الغرز يعني. هنشتغل كده زي ما انت شايفة. هقص الزيادة وبعدين هكمل. شايف الشكل في الاخر بيبقى حلو جدا. خلاص كده خلصت السطر. هنقص الخيط وهنسحبه. شايفة هتسحبيه ازاي؟ بس خلاص كده. هنبدأ بقى ده الخيط اللي من جوه ده انت هتنضفيه. هنشتغل الفيونكة دلوقتي. هنعمل دايرة سحرية وهنطلع ب4 سلاسل. هلف الخيط لفتين على الإبرة
وهشتغل عمود بلفتين. هسحب من لفتين وهسحب كمان من لفتين وبعدين هنسحب من اللفتين الباقيين. كمان عمود بلفتين، كمان عمود بلفتين، وبعدين هشتغل 3 سلاسل واقفل بمنزلقة جوه الدايرة السحرية. هرتفع كمان 3 سلاسل وهشتغل 3 عمود بلفتين واقفل بمنزلقة الدايرة السحرية برضو. هشتغل كمان 3 سلاسل وهقفل زي ما قلت الدايرة السحرية وهقص الخيط، بس هزود قد شبرين كده عشان الف على الفيونكة واربط في الاخر، واحاول اخلي طرف الخيط عشان هخيط بيه الفيونكة دي في الشغل اللي انا اشتغلته قبل كده. فهتشد الخيط جامد وهنلف عليها الخيط زي ما انتوا شايفين. حاولي تظبطي وانتي بتشتغلي وانتي بتلفي الخيط، ظبطيه. هربط بقى عشان ما يفكش. ظبطها كويس. شايفين شكلها جميل جدا الفيونكة دي. وهنلضم الخيط في الإبرة ونحاول نخيط الفيونكة في الشغل اللي انت اشتغلتيه قبل كده. هنخيطه بالشكل ده. بعد ما خيطناها هنبدأ نقفل البوك الصغنن او المحفظة الصغننة دي. انا هنا خليت الفتحة بتاع السوستة صغيرة شوية، انت عايزة تكبريها فممكن تنزلي بالخيط. يعني انا مثلا سبت كام غرزة كده قليلين، انت تسيبي غرز اكتر عشان تخلي فتحة البوك تبقى اوسع شوية. هنقفل بغرز منزلقة. طبعا عايزة تخيطيه بإبر التنظيف براحتك، انا اشتغلت بالإبرة بتاع الكروشيه غرز منزلقة في الجوانب. ما قطعتش الخيط، لا دخلت برضو من تحت كده وعديته عشان اخيط الناحية التانية.
قفلناه خلاص. دلوقتي هيجي دور تركيب السوستة. طبعا تركيب السوستة هي من أرخم الحاجات اللي ممكن الواحد يعملها في أي شنطة أو في أي محفظة أو في بوك وكده. أنا مبحبش تركيب السوستة خالص بصراحة. ربنا يكون في عونكم وتركبوا السوست بتاعة المحفظات. أول حاجة بتثبتي الأطراف بتاعة السوستة وبعدين بتبدأي تخيطي. خلاص كده. ده شكله بعد ما ركبنا السوستة. شكله جميل جدا وشيك أوي الصراحة. شيك أوي أوي أوي. لو أول مرة بتشوفي القناة بتاعتي ياريت متنسيش تدوسي اشتراك وتعملي مشاركة عشان أصحابك يشوفوها. شكرا.